بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس يا سميع يا عليم، يا سلام يا مؤمن يا سميع يا عليم، يا مهيمن يا عزيز يا سميع يا عليم، يا جبار يا متكبر يا سميع يا عليم، يا خالق يا بارئ يا سميع يا عليم، يا مصور يا مفيد يا سميع يا عليم، يا مدبر يا شديد يا سميع يا عليم، يا مبدئ يا معيد يا سميع يا عليم، يا مبيد يا ودود يا سميع يا عليم، يا محمود يا معبود يا سميع يا عليم، يا بعيد يا قريب يا سميع يا عليم، يا مجيب يا رقيب يا سميع يا عليم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لله ما في السماوات والأرض، إن الله هو الغني الحميد. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله، علي ولي الله. صلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين.